Salut mes amis, salut mes futurs médecins, j'espère que vous allez bien. Donc, comme toujours, je propose mes vidéos juste pour vous informer. Donc, pour des infos que je les vis très important pour vous. Donc, toujours, je dis que très important. Donc, de rester branché juste pour vous, juste pour, je sais pas que, pour prendre des infos. Donc, le sujet d'aujourd'hui que je proposais, c'est de parler de stage médical. Donc, est-ce que je peux faire un stage médical? Est-ce que je peux faire un entretien avec le médecin, avec le patient? Et comment ça se passe? Tout ceci. Donc, je vais les parler donc de ce vidéo. Donc, restez branchés et donc on va entamer notre vidéo. Donc, on va commencer. السلام عليكم. يعني aujourd'hui غادي نهضر في هذا الفيديو على ستاج ميديكال. كاين بزاف لي جون اللي سقسوني كيفاش ستاج عامل هنايا في سيدي بن دونك كاين اللي يقول لك بلي ستاج نوتر يعني با امبورطون، يعني لي كور شارجي بزاف وما نحتاج ستاج ولازم نلقى لي كور تاعي. دونك un bon médecin ne sera pas compétent s'il n'y a pas stagé généralement à l'hôpital. Donc انت باش تكون un bon médecin لازم تستاجي، لازم تعرف لي سوان انفيرميير، لازم تتعلم لي سوان انفيرميير كيما السوتور كيما لانجيكسيون. هادو صح ما غاديش تتعلمهم في السياشي تما، السياشي تما غادي تتعلم غير الحوايج اللي تقراهم غادي تشوفهم. l'inspection le palpation c'est-à-dire un bon examen clinique. mais stage est très important. دونك باغ اكزومبل هما غادي يقسموكم جينيرالمون، غادي يقسموكم دي جروب، كل جروب غادي يكون اورينتي في ان سيرفيس. باغ اكزومبل حنايا كنا في البنومو وتما في هذيك الديغي اللي قسمونا حنايا كنا نقرو في الشابيتر ريسبيراتوار في السيميولوجي. دونك انت كي تقرا حاجه في البوليكوبي ولا في الكتاب تاعك ما غاديش تقدر تفهمها، غادي تولي دير ايماجيناسيون تاعي ليماجيناسيون وتشوف اليوتيوب، بصح والله ما تجي كيما تروح وتشوف بعينك. الانسبكسيون هي يعني تشوف، والبالباسيون يعني تبالبي. بيان سي غادي يكون عندكم دي ستيتوسكوب تاعكم، غادي تشوفوا وغادي تسمعوا ثاني كيما في البنومو غادي تسمعوا لي غال باغ لي غال كريبيتون، لي غال سيبيون، غادي تشوفوا لي زاسماتيك، غادي تشوفوا ثاني تتعلموا كيفاش تقولوا لي كليشي. ما غاديش تتعلموا كيفاش تقولوا يعني لا باز تاعها بس في السيستم موديلا غادي نشوفوا كيفاش تقولوا هذوك لي كليشي. مي بيان سور غادي كوميم يعني كوميم غادي تحقلوا على شي حوايج بيهم غادي تبازو على لي كور. يعني انا قريت ديسبني في السيمو غادي نعرف بلي هي ديفيكيتي ا ريسبيري، بصح ما با مانيش شايف ان بيرسون كيما هكا ان باسيون كيفاش هذه ديسبني كيفاش دايره، باسكو ديسبني في هذه تيب. دوك انا كي نروح نديرو ستاج نشوف نعلم هذا عنده ديسبني بيرمانونت ولا هذا دو روبو ساي سي بون نعرف فوالا كي دايره. دوك لو ستاج لي تري امبورطون. السيرفيس اللي يهمكم كاين ميديسين انترن غادي تسيبو دكتور بالحاج مع دكتور ناجي، غادي هادو هما شاك جور يديروا ماشي شاك جور عندهم وقيله. دونك نورمالمون دو جور 3 جور يديروا فيهم لا فيزيت تاعهم، يدوروا مع لي ريزيدون ويشوفوا، والريزيدون هو يقعد يكسبليكي ويورينتي في لي مالاد تاعه. نتوما غادي تحتكوا بيهم بيان سور، ولازم تسقسوا يعني وتبوزو دي كاسو حاجه ما فهمتوهاش. بيان سور دكتور ناجي الله يحفظه يعني هو اللي كان دي فوا يدير لنا دي سيري. يعني كما قلت لكم كان يدينا دي فوا هكا يدي المسواح تاعو، كان يدير لنا في المكان كان يدير لنا هكا يكسبليكينا كيما ليكزامان نورولوجي باغ اكزومبل في السيستيم نيرفو. في السيستيم نيرفو ما غاديش يسيبوا لو طون دي فوا لي بروف ما يديرولكمش السيستيم نيرفو. لازم تعرفوا كيفاش يفوت ليكزامان نورولوجيك ان باسيون، كيفاش يفوت ليكزامان نورولوجيك باغ اكزومبل هذوك لي تيست، هذوك لي ريفلكس، لي سيمبابيسكين. سيمبابيسكين نتوما غادي تقراو في الكتاب في الليفر تاعكم تاع السيميولوجي، بصح ميم با ما غاديش تقدر ايماجيني كيفاش هذا لو سيمبابيسكي كي داير. دونك حتى تشوفوا وحدكم لو مورتو ريفلكس، هادو الصوالح غادي تحتاجوا تشوفوهم يعني في ستاج ميديكال. غادي توجور نقولكم توجور بلي ستاج تري امبورطون. غادي تروحوا لي سيرفيس سوا كارديو سوا الميديسين انترن. ميديسين انترن هو المليح يعني مع البنومو تاني ولي زي ام سي تاني في ليرجونس. غادي تشوفوا بزاف يعني نتايا غادي تكون عندك ان ريلاسيون مع لي ريزيدون كاين لي بيان يعني الله يحفظهم يعني يدوم الوقت تاعهم ويشرحوا لك يعني بيان. الا سقسيت ولا بوزي دي كاسيون بيان سور يعني نتايا لازم تدخل روحك وتبوزي دي كاسيون. يعني هذا هو يعني كيفاش يكون هنايا في السياشي تاع سيدي بالعباس. بصح تاني ما لازمش يعني تدو على هضره الناس وتقولوا باللي انا راني نضيع في وقتي فوالا ومازال الحال وغادي باللي
ما عنديش الوقت باش نقرا لي كل، يعني لاني غادي تفاليديها سوا فاسيلمون سوا ديفيسيلمون، يعني كل واحد وعنده على قدرته. يعني لاني هذه غادي تفاليدوها ان شاء الله سوا فاسيلمون سوا ديفيسيلمون، يعني كل واحد وعندنا لا ميثود تاعها كيفاش يفاليدي لاني. بصح ستاج تري امبورطون، يعني تحتاجوا في الكورسوس تاعكم باش يعني تبدلوا الجو شويه ثاني، باسكو التروازيام راني شويه شارجي، تبدلوا يعني الجو وتكونوا عندكم ان كونتاكت مع لي ميدسان ثاني يحقلوا لكم، باسكو حنا دكتور ناجي قالنا لازم كي شغل نتوما كي تستاجوا غادي حنا نحقلوا لكم من حتى انت تولي ميدسين انت. دونك هذا اللي واش نقول لكم يعني في ستاج. كاش حاجه راكم حابين تسقسوها ثاني بوزوها في لي كومونتير، وما تنسوش لي جيم كومونتير يعني والبارطاج. بيان سور انا مانيش ندير في لي فيديو باش نجيب لي جيم، يعني جوست بور فوز انفورمي كيفاش يعني الحاله دايره هنا. وقال غير نقول لكم يعني تهلاو في وقتكم ان شاء الله vous aurez des bons médecins. كاش حاجه تحتاجوها يعني بوزو دي كيسيون وما تنسوش، وان شاء الله نقدروا نعاونكم. ميرسي بوكو. غير نقول لكم تخلوا في رواحكم ان شاء الله vous aurez des bons médecins. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de les poser dans les commentaires. Et merci beaucoup. Salam alaikum.